آخر الوافدين إلى مونديال القارة السمراء، والكل ينتظر على أحر من الجمرة 18 من نوفمبر موعد اللقاء. رحلت أفواج الجماهير من كلا البلدين واستمرت حرب الأعصاب، ولكن الأكيد أن من سيلعب سيتفوق فيتأهل. وهنا ابتسمت مياه النيل لأبطال الجزائر، صمود في الملعب، خطوط متماسكة، ونهج تكتيكي مغاير عن مباراة القاهرة. مبادرة جزائرية للهجوم، في المقابل تراجع مصري لمناطق الدفاع، والنتيجة فوز مستحق بهدف للمتألق عنتر يحيى، وعلى الطريقة الجزائرية إن صح التعبير. ومع صافرة الحكم انتهت رحلة أحفاد الفراعنة مع المونديال، فيما بدأت فصول قصة جديدة لمنتخب الخضر مع كأس العالم، فصول تدل على أن الإصرار والعزيمة وحب الوطن صفات تدلل الصعاب. وبالفعل عبر يحيى وزياني ومطمور وحليش والمتألق شاوشي، عبروا النيل غير آبهين بطموح الشقيقة مصر، ليحفروا اسمهم وبأحرف من ذهب في ذاكرة الكرة الجزائرية. واليوم الكل ينتظر بشوق إبداعات الخضر في أنغولا وجنوب إفريقيا، فمشوار ال1000 ميل يبدأ بخطوة، وها أنتم بدأتم والكل سيكون من ورائكم. فالمغرب العربي والعالم العربي، وكما تقولون في الجزائر، معك يا الخضراء. إذا هذا التأهل ديال المنتخب الجزائري ربما المهندس وفي هذه القضية نقولها أكثر بأكثر أن ربح سعدان هو اللي جاب هذا التأهل للمنتخب الجزائري، رجل كل الإنجازات ديال كرة القدم الجزائرية كما قلنا قبل. كان في 82 في البونتوش مع المنتخب الجزائري رفقة المرحوم روغوف، كان في 86 هو المدرب الرسمي للمنتخب الجزائري في آخر كأس العالم، والآن 24 سنة من بعد إنجاز دياله هو الإنجاز المنتخب الجزائري هو يقود مرة أخرى المنتخب الجزائري لكأس العالم. فؤاد. نعم، والشيء اللي لاحظناه في القاهرة أن يعني حكمة الرجل يعني طوال سواء مباراة القاهرة أو مباراة السودان، الرجل يعني كان جالس دكة الاحتياط كينتظر، ربما كيعطي تعليمات عن بعد لأحد المساعدين ديالو، ويعني ما كانش هناك توتر، ما كانش هناك انفعال، وحتى انه كينقل يعني كينشر ديك الهدوء ديالو لا سيرينيتي ديالو حتى لو بون دو توش. وهاد لا سيرينيتي ديالو وهذا الهدوء ديالو كنظن كينقلوا ايضا على اللاعبين بالنسبه للمباريات، وكيحفزهم وكيعطيهم ربما ديك الشجاعه انهم يخوضوا اللقاءات، وانهم يعني يخوضوا اللقاءات ويقوموا بالدور ديالهم احسن قيام. لاحظنا ايضا ربما ربح سعدان ما نساوش ايضا المشوار ديالو في كاس افريقيا الامم 2004، لان المنتخب الجزائري حتى واحد ما كان كينتظر انه يمر للدور الثاني بعد ما كان كيتواجد في مجموعه كتقدم الكاميرون مصر وزيمبابوي، لكن هذا الراجل بواحد المجموعه ايضا كانت شابه في تلك الفتره، وكنذكروا كيفاش الزياني يعني كان عنده 20 سنه، لاعبين اخرين، فمجموعه شابه ومغموره تمكن انه يمر للمرحله الثانيه، وكان قاب قوسين تمكن يهزم مصر بعد ما كان المنتخب المصري متقدم بهدف ل0، وتعادل مع المنتخب الكاميروني بالنجوم ديالو، وكان تفوق على المنتخب المصري في ال5 دقائق الاخيره في اللقاء، وحتى انه كان قاب قوسين الوصول لدور النصف النهائي. وكنا كنذكروا اللقاء ديالو مع المنتخب المغربي اللي كان المنتخب الجزائري متقدم والمنتخب المغربي حقق التعادل في الوقت بدل الضائع. اذا الرجل عنده واحد يعني الحظ، ربما ايضا هناك عامل حظ ايضا بالنسبه للرجل، ولكن هناك ايضا العمل اللي قام به طوال هذه السنه هذه اللي مرات، وفي هدوء، وكما كنا نشوفنا المنتخب الجزائري جاب هدوء، يعني جا في الظل، ولكن تمكن انه يقفز الواجهه، خصوصا منذ لقاء المنتخب المصري في البليده والفوز بدل الاصابات الواحده. ربما المدرب الجزائري ربح سعدان، احنا كنا تكلمنا هنا على روجي لومير انه متقدم في السن وانه يلي بلازي. ربح سعدان الى تو فيكو مع المنتخب الجزائري، ولكن بقى عنده ديك الشراره، ديك الحماس باش يربح. انا النهار الاول باش تلاقينا ربح سعدان كان قلنا سي مون ديرني تشالنج، سي اخر تشالنج يعني في الحياه ديالي، وهو انني نوصل المنتخب البلد ديالي لكاس العالم ونجح في هذا التشالنج ديالو. وقلنا في الحلقه الخاصه التي تحدثنا فيها عن المنتخب الجزائري وكيف وصل بهذا الجيل الجديد، وقلنا بان أنا بالنسبة لي ربح سعدان يذكرني بلويس أراغونيس. نعم. في متقدم في السن ولكن يتواصل مع الجيل الجديد. بالنسبة لربح سعدان، أولا أن يدخل كأس العالم مع المنتخب الجزائري دخل التاريخ من بابه الواسع، أنه أصبح ثاني رجل في العالم. نعم. ونسجل يقود منتخب بلاده بعد 24 سنة. الذي فعل أحسن من ربح سعدان هو زاغالو.
زاغالو فاز 1970 مع البرازيل. صحيح احنا لسنا الان الى هذا المستوى نفوز بكاس العالم، لازلنا نكتفي بالمشاركه. وعاد مع المنتخب البرازيلي في 98، صحيح عاد في 94، ولكن كان مساعد كارلوس البرتو بيريرا. بالنسبه لرابح سعدان، انا ربما مدة تقريبا مرت فؤاد ولم أختلف معك، ولكن اليوم سأختلف معك بالنسبة لأداء رابح سعدان في المباراتين. شاهدنا وجهين للمدرب. في القاهرة صحيح كان جالسا هادئا، ولكن هناك من أعاب عليه ذلك أنه ظل مستكينا، ونقل تلك الحالة للاعبيه الذين كانوا يتخوفون من تلك المباراة. في مباراة أم درمان شاهدناه واقفا كان يتحرك ويوجه، عكس شحاتة شاهدناه متحركا في القاهرة يوجه لاعبيه، وشاهدنا حتى وإن كان واقفا كان مستكينا، كان بدون حركة. أنا أعتقد بالنسبة لرابح سعدان أو شحاتة في تلك المباراة كانت مواجهة ما بين رجلين من جيل واحد، هناك فارق سنة ما بين شحاتة وبين رابح سعدان، ولكن في اعتقادي خبرة رابح سعدان في تدبير المباريات الحاسمة، مباريات تصفيات كأس العالم. لا ننسى أنه مر كما قال جلال من خبرة كأس العالم 82 مع من كان مع روغوف، كان مع رشيد مخلوف الذي كان هو المدرب الفني للمنتخب الجزائري، ومع محي الدين خالف الذي كان مدربا فعليا. أي أنه عاش أجواء كأس العالم وعرف بأن هذه المنتخبات الكبيرة وهذه الأجواء كأس العالم ليست مخيفة بالدرجة التي نعتقدها نحن حينما لا نشترك فيها. جاء في 86 مع نفس الجيل، وهناك أنا أختلف مع الكثيرين حينما يقول بأن كرة القدم الجزائرية عاشت مرحلة فراغ طوال هذه المدة. لا ننسى بأن في 90 المباراة الفاصلة تفاز كأس إفريقيا، في المباراة الفاصلة لكأس العالم مصر والجزائر 89. لو كانت الجزائر تعادلت في تلك المباراة لشاهدنا المنتخب الجزائري في سنة 90 في كأس العالم وليس المنتخب المصري. أنا في اعتقاد أن الحرب الأهلية والأوضاع الأمنية في الجزائر هي التي أساءت إلى الكرة وأساءت إلى الممارسة، لذلك شاهدنا هذا الجيل القادم من خارج الجزائر ليلعب. أنا في اعتقادي حينما أنظر إلى هذا الجيل وأنظر إلى ملامحه وإلى أعماره، أرى بأنه هو جيل جزائري قادم، هو رابح ماجر جديد، هو عصال جديد، هو بلومي جديد، هو من ساولة جديد. أنا أترقب وكل فضول أن أشاهد هذا الجيل، وأنا أوافق الخضر بريش حينما يقول ربما قد يفاجئ أكثر مما فاجأ جيل رابح ماجر. ربما تخوف فؤاد لا يكون. احنا عشنا هذه التجربة في المغرب، بأننا في عام 2004 كلنا صفقنا وهللنا ليوسف حجي، لمروان الشماخ، نعم. هذه لا جينيراسيون. هذا كان سؤالي الأخضر مع الأسف. هذه لا جينيراسيون، ولاحظنا أن كيفاش بعد سنوات ويعني بعد ما جات نتائج شوية سلبية، ديك لا ديناميك بوزيتيف ما بقاتش، هذا لو جروب إلى إكسبلوزي. اسكو اون ريسك كاين شي ان ريسك بان في المنتخب الجزائري تعيش نفس التجربه اللي عاشها المنتخب المغربي؟ لا، ذلك جليل، لان الان كما قلتي غاديين في واحد لا ديناميك دو فيكتوار. لا ولكن نهار اللي ما يبقاوش نعم، ولكن على الاقل الان بالنسبه للمنتخب الجزائري غادي يمشي ربما لكاس افريقيا من دون ضغوط، يعني غادي يلعب ليس في حله المرشح للتنافس على اللقب، لان ربما نكون منتخبات اخرى اللي عندها تجربه بالمقارنه مع المنتخب، مع هاد اللاعبين ديال المنتخب الجزائري كمنتخب الكاميروني، منتخب نيجيري، ومنتخب كوت ديفوار مثلا، وايضا المنتخب المصري. اذا ربما هذه المنتخب والغاني، ربما هذه المنتخبات اللي غتكون في الواجهه ومرشحه للاعب او التنافس على اللقب في كاس افريقيا. بل المنتخب الجزائري غيمشي للاعب الحظوظ ديالو اللي يقول للعالم ويقول للقاره الافريقيه انا ايضا اتي بهاد يعني بتجربه هاد اللاعبين الشباب اللي ما نساوش هاد اللاعبين كلهم ولا غرار يعني اللاعبين المغاربه هم ثمره ديال التكوين الفرنسي. مغني، مجيد بوقره، كريم زياني، صيفي ايضا مارس بالبطوله الفرنسيه وخا يعني لعب في البطوله الجزائريه، مطمور يبدا. السؤال فؤاد، ألا نخشى على هؤلاء الاسماء لا أن يسقطوا فيما سقط فيه الشمال؟ لن يسقطوا علاش؟ لان ربما سي لا ميم لماذا؟ لان انت غادي تشارك في كاس العالم، يعني واخا تلعب لقاء ربما وما بعد كاس العالم، وحنا ما غاديش ربما ما ننتظروش يعني لا ديناميك. لا اون تران دو ديسكوتي ان موديل ماشي زعما لو كا ديال الجيري، لو موديل واش الاعتماد 100% على هاد اللاعبين ديال دوزيام وثروازيام جينيراسيون ربما بون سوليسيون بالنسبه لكره القدم المغاربيه. انا كنظن انه الحل. علاش؟ لان ربما بالنسبه للمنتخب المغربي حقق نتائج جيده في الفتره الاخيره بهاد اللاعبين، ولكن المشكل بالنسبه للوقوع المنتخب المغربي هو الاختيار الخاطئ ديال الاطار التقني اللي غيأثر هاد اللاعبين. لانك انت فاش جبتي مدرب عجوز اسمه روجي لو مير، وانا نفتحوا قوس باش نهضروا على المنتخب المغربي، ملي جبتي مدرب عجوز اسمه روجي لو مير اللي ما عندوش واحد الديناميكيه، ما عندوش واحد الغيره على القميص ديال الفريق
البلد ديالو. لان رابح سعدان او حسن شحاته فاش كيفكر في هذا الشعب، كيفكر يعني ماشي في 40,000 دولار اللي غادي ياخذ في اخر الشهر وخصو يتقاضاها وخصو يمشي في حاله، كيفكر في البقاء الذي سيقابله في الموالي. نعم يعني ربما هذا الشيء اللي كنقول انا لو كنت جبتي منتخب مدرب مغربي عجوز يعني في نفس السن غيفكر اولا في هذا المنتخب، في هذا الفريق، انه خصو يحقق شيء ما لهذا البلد اللي كينتمي ليه. فقبل ما كيتحركوا الوازع